بتاعه في كأس العالم للأندية، تيجي في كأس العالم للأندية تقعده على الدكة وتلاعب لاعب تاني؟ هل الكلام ده صح؟ لا طبعا، كلام غلط مليون في المية. انت عايز تجيب لاعب خليه يوقع 6 شهور، مفيش أي مشكلة، مفيش أي مشكلة ولا فيه أي أزمة. دلوقتي كل جمهور نادي الزمالك في حالة رعب. اسمع اللي بقول لك عليه وما تدورش ورايا. كل جمهور نادي الزمالك في حالة رعب. في حالة رعب من ايه يا عم حمدي؟ من توقيع احمد السيد زيزو للنادي الاهلي. والله العظيم انا خلي بالك، ترانسفير ماركت بتكركب الدنيا عند نادي الزمالك. قالت لك من المحتمل انتقال احمد السيد زيزو بنسبة 80%. انا سمعت الكلام ده من واحد زملكاوي. طبعا انا على طول جريت على مصادرنا في النادي الاهلي، تعالى يا عم الحاج انت وهو، ايه اللي حصل، ايه الحكايه، ايه الروايه؟ قال لك لا يا سيدي، ده احمد السيد زيزو اللي نفسه يلعب مع النادي الاهلي في كاس العالم للانديه. طب النادي الاهلي تواصل مع احمد السيد زيزو؟ حتى اللحظه اللي انا بكلمك فيها ديت لم يتواصل النادي الاهلي من قريب او من بعيد مع احمد السيد زيزو. طب هل احمد السيد زيزو وقع للنادي الاهلي؟ لم يوقع اي عقود انتقال للنادي الاهلي. بس الزملكاويه قلقانين، ايوه قلقانين. الزملكاويه مرعوبين، ايوه مرعوبين. هل ينتقل احمد السيد زيزو للنادي الاهلي؟ كل شيء وارد، كل شيء وارد. واحد يقول لي يا عم حمدي وانت هتضحك علينا، هو النادي الاهلي هيدي احمد السيد زيزو الارقام ديت؟ لا طبعا. كنا ادينا رمضان صبحي وقعدناه، كنا ادينا رمضان صبحي ابن النادي وقعدناه. وبعدين يا جماعه القصه مش في انك تجيب زيزو بالرقم ده، القصه ان انت هتضرب غرفه خلع الملابس في مقتل، هتضرب اوضه اللبس في مقتل. يعني لما لاعب زي وسام ابو علي مثلا اللي راتبه السنه و700 الف دولار يلاقيك جبت لي احمد السيد زيزو ب 70 80 مليون جنيه، يبقى هيقول ايه؟ بناخد بقى مليار جنيه بقى؟ ما هي كده، ما هي الحكايه كده. الحكايه ان النادي الاهلي ليه اسس وتقاليد ماشي عليها، مفيش اي حد ابدا يقدر يخترقها. حبيبي عم باسم بيقول بس الاهلي قال مش محتاج، مش محتاجين زيزو. لا الاهلي ما قالش مش محتاجين زيزو، لا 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 لا. زيزو لاعب كبير، خلي بالك. اي مدير فني لو تم عرض احمد السيد زيزو عليه هيقول لك يلعب في النادي الاهلي مفيش مشكله. اي مدير فني لو عرضت عليه احمد السيد زيزو هيقول لك يا دي الهنا يا دي الفرح، لا نجيب احمد السيد زيزو. انا لو مكان المدير الفني مارسيل كولر اجيب زيزو. انا لو مكان المدير الفني مارسيل كولر وعرض عليا احمد السيد زيزو يبقى ما عنديش اي مشكله، لا ده انا اجيب زيزو. خلي بالك تريزيجيه خلص كل حاجه مع النادي الاهلي، والنادي الاهلي خلص مع طرابزون سبورت التركي. طب ايه اللي ما خلاش تريزيجيه يجي النادي الاهلي دلوقتي؟ لان تريزيجيه لعب في طرابزون سبورت التركي ولعب في الريان القطري، ولوائح الاتحاد الدولي لكرة القدم بتمنع ان اي لاعب يلعب ل3 اندية في الموسم، اي لاعب يلعب ل3 اندية في الموسم. اذا مفيش تريزيجيه في النادي الاهلي في يناير، ولكن انتظر تريزيجيه من بداية الموسم وفي كأس العالم للأندية هيبقى عندك جناح قوي جدا جدا جدا. المهم قبل ما انتقل لقصة أسامة الإدريسي وعلي معلول، لا عايز أخلص قصة أحمد السيد زيزو. الناس اللي قلقانة من توقيع أحمد السيد زيزو للنادي الأهلي، أحمد السيد زيزو لم يوقع على أي عقود انتقال للنادي الأهلي، ولم يتم عقد أي جلسة مع أحمد السيد زيزو ومسؤولي النادي الأهلي. اللي بحب حضرة النبي عليه الصلاة والسلام يعني اللايك يا جماعة، اضرب اللايك يا بيه بعد إذن حضرتك، اضرب اللايك بعد إذن حضرتك. اخويا وحبيبي اللي مكسل يعمل لايك اضرب لايك يا غالي. اخويا وحبيبي السيد عصام مساء الفل مساء الجمال عليك يا عم سيد يا جميل، اعمل لايك وصلى على النبي. اللي بحب حضرة النبي عليه الصلاة والسلام يثبت حضوره بلايك. طب اللي عايز احمد السيد زيزو يجي النادي الاهلي يعمل لايك، اللي عايز احمد السيد زيزو يجي النادي الاهلي يعمل لايك. طيب يا عم حمدي ايه القصة بتاعت احمد السيد زيزو؟ وارد النهارده بكره بعده النادي الاهلي يدخل في صفقه احمد السيد زيزو. النهارده كام؟ النهارده كام يا شباب؟ مش عارف تاريخ النهارده كام. النادي الاهلي لو هيتفاوض مع احمد السيد زيزو هينتظر حتى يوم 1 يناير ويبدا التفاوض مع احمد السيد زيزو. هينتظر لحد يوم 1 يناير ويبدا التفاوض مع احمد السيد زيزو. ده لو ايه؟
لو الأهلي هيتفاوض مع أحمد السيد زيزو، وأحمد السيد زيزو لو